السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشوفو واحد لانتيغرال. ديجا خدمنا على هادو وخدمنا على هنا وخدمنا على هنا. بالنسبة انا خدمنا عليهم في واحد. لا بغيتي تصحيح ديال هادو، يعني هاد السيري هادو، فراه سير البلاي ليست ديال اناليز دو سيري نيميريك، غتلقاهم ديجا خادم عليهم وبالنسبة حتى ديال تلقاها. وبالنسبة دابا غنخدمو على هاد الانتيغرال كيبان ليا مرشح باش انه يكون في ليكزامان، وخص ان هاد ليكزامان هذا هو راتراباج ديال داك العام اللي فات. الا بغيتي خاصك ديرهم نشوفو شنو بغاو منا وشنو اول حاجه عطونا هاد الانتيغرال انا الفكره اللي كتجيني اساسيه شنو هي انه كتبان لي ان اش بلا ما نقرا سؤال، بلا ما نقرا جواب، بلا ما نقرا اي حاجه. اش كتبان لي انا؟ شنو لاحظ معايا؟ كتبان لي فورم كانونيك. علاش كتبان لي هذا على ان سور دلتا نيجاتيف؟ قلت لكم ان سور دلتا نيجاتيف ديما كتكون ان سور دلتا نيجاتيف، يعني واحد على واحد هذه من الدرجة الثانية، واحد المعادلة من الدرجة الثانية كتكون نيجاتيف. إلا حسبتي ليها الدلتا ديالها تلقاها نيجاتيف، ديما نحصل على هاد الشكل. دابا مثلا نعطونا هاد الانتيغرال هذا، فهاد الانتيغرال هذا كيحتوي على فاجي تخرجو غتلقى هاد الانتيغرال، غتلقى في وسط منو هاد الانتيغرال. يعني هاد الانتيغرال هذا هو بحال فتجي تحللو غتلقى هاد الانتيغرال هذا. اول حاجه يسبقوا لك خرج لي بعد هذا، عاد خرج لي هذا، فتخرج لي هذا غتكون ديجا حسبتي هذا وتعوضوا نيشان سامبلومون. مزيان. فيما تشوفوا لي هذا تستعمل لي اش فورم كانونيك. بالنسبه للفورم كانونيك راه ديجا شرحتها، وهي الشكل القانوني. شنو الشكل القانوني؟ الشكل القانوني ولا فورم كانونيك كاين بعض الاساتذه ما كيشيروش ليها، ولكن هي واحد الحاجه اللي مهمه كتساعدك. المهم غنحاولوا نخرجوها. الشكل القانوني كنديروه مثلا بحال هاد المعادله هذه مثلا من الدرجه الثانيه، كنحاولوا نبسطوها اكس بلس ان. كنحاولوا نبسطوها واحد القاعده بواحد لا غير. شنو هي القاعده هذه؟ هي اش هي اشنو هي كتعني؟ هي هذيك، هي هنا ولا بي. مزيان. هي اكس موان الفا او كاري بلس بيلتا بلس بيلتا. مزيان. شنو هي حنا قلنا كنعرفو هاد هادي، ولكن شنو هي هاد الفا هادي وشنو هي هاد بيلتا؟ مزيان. الفا هادي كتساوي هي موان بي سور دو ياك، و بيلتا شنو هي موان دلتا سور 4 نقول لك عقل على هادي باش نعقل عليها. عقل مثلا عندك حل واحد تتقول لا، عندك مثلا ايكواسيون يخرج لك زيرو، كتعقل موان بي سور دو كدير موان بي سور دو ياك، و بيلتا موان نقول لك عقل على نيشان هي موان دلتا سور 4. مزيان. سير الدراري، سير. دابا عرفنا القاعدة ياك. مثلا نجربوها على هادي، نابليكو على هادي الدراري ياك، المهم قرب على نص التمرين. حنا جينا برنا شي اول حاجه قال لك كالكولي جي عليها كالكولي هادي، وثاني حاجه نديرو لا فالور اي، يعني خرج لي القيمه ديال اي وياك، ودير تغيير متغير يو يقال اكس على جوج. شوف بلا ما يحتاج انه يقول لنا هادي ليش ديريكتومون بغا يقول له باش قلت لكم اش مثلا الا كانت اش راه هادشي ديما كنكرر لكم، ديما اش الا كانت سينيس اكس و كوسينيس اكس مثلا بحال هكا، ولا سينيس اكس كوسينيس اكس. كان مثلا بات لك سينيس اكس مثلا في شي انتيغرال، ديما دير ليا انتيغرال لو بياش
انتيغرال دو بيوش. دونك بيوش تيقول لك جوج على حاجات. اذا كانت اش، اذا كانت كوسين، اذا كانت مثلا اف دو اكس ايكالا اف دو اكس، اذا كانت ليا هاد يو هادي ايكالا كوسينيس اكس. اذا كانت اف دو اكس، اف دو ناقص اكس كتساوي اف دو ناقص اكس، يو ايكالا كوسينيس سينيس اكس. علاش؟ حيت راه سينيس اكس دايره فرضيه. مزيان. بالنسبه للعكس، بالنسبه لا كانت اف دو اكس بلس بي ايكالا اف دو اكس، انا كانت لي يو ايكالا طونجونت اكس. ما تحققش ليا حتى حاجه من هاد الشروط هادي، فكدير لي اش، كتلي يو ديريكتومون هي طونجونت اكس على جوج. مزيان. دونك هكا كدير لي انا. وكيكون كل من الكوسينيس والسينيس اكس القيمه ديالهم شحال كيتساوي، ياك؟ و تي دي اكس حتى هي القيمه ديالهم شحال كيساوي. دونك كل هو ديك خاص تعطينا القيمه ديالهم شحال كيساوي. مزيان. دونك القيمه ديالهم شحال كتساوي. دونك السينوس بالنسبه للسينوس و تي دي اكس فالقيمه ديالهم ها هي. شتو نقول لكم؟ دونك كوسينوس اكس فهي القيمه ديالها، سينوس اكس هي القيمه ديالها، ياك؟ و طونجونت اكس لا بتلاقيها حتى هي القيمه ديالها، و دي اكس هي القيمه ديالها. دونك غنحاول نعوضو هادشي كل فالور ديالنا. دونك كوسينوس اكس هي ان موان تي، دونك هي ان موان تي او كاري على ان بلس تي او كاري. مزيان. دونك سينوس اكس تلاقيناها فهي تي دو تي على ان بلس تي او كاري. مزيان. بالنسبة للسينوس دونك في هاد الانتيغرال هذا مكاينش عندنا السينوس، ياك؟ دونك مكاينش السينوس. دونك ما بغي نقولك مكاينش الكوسينوس، كاين السينوس بوحدو. دونك غنكتفيو غير بهاد. دونك هادي معندناش، دونك غنكتفيو بهاد دو تي ان بلس تي او كاري. علاش؟ على ان بلس تي كاري في تي دي اكس، و تي دي اكس هي القيمة ديالها لي هي جوج تي دي او ان بلس او كاري، جوج تي دي او ان بلس تي او كاري. مثلا تي دي تي، مثلا تي دي تي ف المهم بلا ما تلفكم دابا وريتكم المنهجية وكيفاش نتعاملو معاهم. دونك ابليكيو. سير الدراري وريكم هادشي دابا، ياك؟ دونك دابا تبعنا كملوا من راسكم هاد الدراري، ياك؟ دونك سير. دونك عندنا 0 1 x au carré plus x plus 1 تي دي اكس، ياك؟ دونك باش نديرو هذا لاحظوا معايا. اول حاجه قلنا نستعملو فورم قانونيك، ياك؟ شكل قانوني. شكل قانوني هو نستعملو هاد القاعده هادي، ياك؟ دونك نحاولو كاع نخرجو لهذا، ياك؟ دونك ا ايكال اش، ا ايكال واحد هي واحد، اكس موان الفا، الفا ايكال اش هي موان بي سوزو ا، او بي في الحالة هادي هي موان زد، بي في الحالة هادي هي واحد، ناقص هي ناقص واحد، ياك؟ مع الناقص ديال القاعدة. لاحظ معايا، لاحظ باش منتلفقش. ناقص واحد على جوج، لا دونك بي هي واحد ناقص واحد على جوج، ياك؟ دونك غنضربو فهاد الناقص هادي تولي زائد او كاري، ياك؟ زائد بلطة. شناهي بلطة؟ هي موان دلتا سوقات ا. إلا حسبتو دلتا ديال هادي عطينا هي موان تخوا، مع موان هادي هي بلوس، هي تخوا على كاتخ ا، ا هي واحد دونك كاتخ. دونك هادي هي، دونك لا صرتي هادي اعطيك هي هادي نيت، هادي هي الفورم قانونيك. دونك هذا كنستنتجو من هذا. دونك هذا هو الشكل القانوني، ياك؟ دونك هذا نحاولو نديرو هناك تساوي 0 1 1 1 شحال كتساوي فوا تي دي اكس كتساوي هي اكس بلس 1 سور 2 او كاري بلس 3 سور 4، ولا لا؟ تأكيد داكشي هو اللي عندنا صحيح. سير. دونك عندنا من 0 1، لاحظ معايا مزيان،
ان. شوف دونك نحاول هاد جوج نجيبها هناك جوج. داكشي راه شوف نفس الحاجة كتعاود الدراري نفس الحاجة ياك. وهاد جوج هادي غنخرجها كاتخ زرت، ولكن راه مكنبغيش نضيع الوقت على الفيديو. باين داكشي باين. دونك غير تبرع عليها راه داكشي باين ياك تساوي. دونك هاد كان ترجع للفوق ياك، ترجع هنا غنحاول ندير هنا ياك مزيان. باين باين باين. دونك 4 1 دي اكس بلس 1 او كاري بلس 3 تي دي اكس. دونك دابا نجيكم المعقول. شنو هو المعقول؟ شنو هو؟ غنجيكم من لاستيس. علاش كنديرو اصلا فيهم كارونيك ونكتبو على الشكل هذا باش نوصل لواحد الحاجة ولا واحد البيت، واحد الهدف اللي هو شنو هو الارك طونجونت. ارك طونجونت ديال شي حاجة، ودابا تعرفوا هاد الحاجة شنو هي الارك طونجونت. ارك طونجونت ياك ارك طونجونت اش راه ساهلة الدراري، غير تعاودو صافي ساهل. دونك نحاولو نوصل ارك طونجونت. اصلا ارك طونجونت شنو هو الدراري ياك؟ شنو ارك طونجونت؟ ارك طونجونت هو ان واحد الحاجة زائد على ان ياك واحد زائد واحد هو هاديك الحاجة او كاري ياك. هادشي اللي خاصنا ندير. خاصنا دونك هي الحاجة او كاري ياك خاصنا نرجعها واحد. دونك هنا خاصنا نرجعو واحد. شوف لاحظ معايا انا او كاري خاصنا نرجعو واحد، هنا خاصنا نرجعو واحد ياك خاصنا نرجعو واحد. دونك خاصني نعمل باش تخلي هنا واحد خاصني نعمل بواحد ياك. خاصني نعمل بثلاثة عفوا ثلاثة باش نخلي بلاصتها هي واحد ياك. غتولي لي هي اش هي واحد بلس جوج اكس بلس ان الكل او كاري على ثلاثة ولا لا كلشي متفق معايا تساوي اش هي 4. دونك ما نساوش لي بورون ديال موا 0 1 0 1 سي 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 سي. دونك الثلاثة تحول هناك ثلاثة غتجي هنا دونك غتولي هي ثلاثة. دونك ان ان بلس و دونك هاد انا شوف لاحظ معايا في ديال بيو ديال ارك طونجون. لاحظ معايا هنا كل او كاري ياك. دونك هاد تلاتة خارجة من او كاري دونك خاصنا ندخلو الاو كاري ياك. دونك خاصنا ندخلو الاو كاري مزيان. الوغ الدراري لاحظ معايا مزيان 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 مزيان. لاحظ معايا دونك الوغ غتولي هنا هي جوج اكس بلس ان فوا راسي 3 حيت بيه ممسرحش. دونك حيت درنا او كاري في الغاسين غتمشي تبقى تلاتة اللي هي تلاتة هنا مزيان. وهنا تي اش تي دي اكس. دونك حصلنا على ديك لافورم ديال الارك طونجون. الوغ نحاولو دابا نعوضو هي 4 على 3. دونك اش كتساوي هادي من الاخر سيغ ان ديال ان اكس بلس اكس او كاري بلس اكس بلس ان فوا تي دي اكس. اش كتساوي من الاخر اللي هي اش اللي هي زيرو اللي هي 4 على 3 فوا ارك طونجونت ديال جوج اكس بلس ان فوا راسين 3. دونك هادي هادشي كتساوي. دونك مزيان. دونك دابا خرجنا هادي اللي كتساوي هادي ياك. الوغ دابا ندوزو لاش ندوزو لهنا نحاولو نشوفو شحال كتساوي حتى هي نحاولو نخرجوها. دونك هادشي راه ساهل شي لانتيغرال غير ممارسة قواعد الممارسة ما تبحالش. يعني لانتيغرال ما خصوصا لانتيغرال بريميتيف باش تلغى البريميتيف. بالنسبة لجينيراليزي حتى هو كندويلك على الاخر اللي هو ساهل. جينيراليزي راه كتحلو بدغيا شي حاجة. بريميتيف اللي كيديلك واحد الوقت كيديلك واحد باج واحد دو باج ولا باج اونس على حساب الكتابة ديالك كيفاش هذا سي. الوغ زيرو بي سور لو ياك تي دي اكس يقال اش دو بلس سينوس اكس ياك. نجيبو هاد تي دي اكس باش ما تعلمكش ياك تساوي اش
دونك عندنا نديرو شونجمون دو فاريابل اللي هو اش اللي هو هو او ايكال طونجونت بي على جوج ايكال بي على جوج مزيان اكس على جوج ماشي بي على جوج اكس على جوج تخرج معايا الدراري او ايكال طونجونت اكس على جوج مزيان موت مزيان الدراري سي الوغ الدراري سير الدراري سير طونجونت اكس على جوج كتساوي هادي لاحظ معايا دونك قلنا دي اكس نعوضها بالقيمة ديالها هي جوج او هي جوج لاحظ معايا هي جوج فوا تي دي او على ان بلس تي او كاري ياك جوج تي او ان بلس تي او كاري دونك غنحاول نعوضها ياك دونك ديجا عندي هنا دونك تي دي اكس ايكال دونك كل حاجة حاول تعوضها عليه هي جوج فوا تي دي او ان بلس او او كاري مزيان حاجة التانية هي سينوس اكس ديجا شفناها واللي هي دو تي ها هي نعاودو نبينو عليكم دو تي ان بلس تي او كاري دو تي ان بلس تي او كاري هي مثلا إلا بقينا نقولو هي جوج او ان بلس او كاري هي هاديك سير دونك دابا شوف كتقول لي انه اش دونك فيما يبان ليا او ايكال فيما يبان ليا دونك خاصني دابا اش نخرج هاد اكس هادي حيت على اكس هنا ياك خاصني نخرج هاد اكس هادي خاصني نخرج اش خاصني نخرج اكس باش نخرج اكس فخاصني ندير اش ارك طونجونت نحيدو بعدا ارك طونجونت حيت مغلف ارك طونجونت حيدو ياك دونك ارك طونجونت او ايكال اش اكس على جوج دونك اكس شنو في هاد الحالة هادي دابا هي جوج فوا ارك طونجونت ديال او ايكال اكس دونك اكس هي هادي اصلا اكس ما عندك ما دير بها اصلا حيت ديجا راه هي ديجا دايرينها لي كاينه فهمتي غير رابط مثلا انت مثلا تلفتي على هاد السينوس اكس وتلفتي على هاد تي دي اكس فغتشفتها من هنا دونك هادي ما جبتوها اصلا ما جبتوها من هاد العلاقه هادي دونك من غير تشتق هادي وتتلاقى هادي ياك تشتق هادي وتلاقى هادي مزيان الوغ الدراري شوفوا معايا مزيان دونك دابا حاجه اخرى اللي كتسنانا هو لي بول ياك دونك شوف لي بول هنا عندنا بي زيرو ياك الوغ عوضنا طونجونت زيرو هي زيرو الوغ او ايكالا زيرو ياك طونجونت بي سور دو عوضناها هاهي شوف لاحظ معايا او ايكالا طونجونت بي سور دو على دو هي او ايكالا طونجونت بي على 4 طونجونت بي على 4 ايكال هي واحد دونك او ايكال واحد دونك لي بور هما اش هما زيرو ان ولاحظ معايا اش شنو اجي نوريك لي بور هما زيرو ان يعني غادي نتلاقاو في هادي هي زيرو ان شتيهم لي بور دونك الا فتيت انت ما عرفتش على لي بور دير زيرو دير هاديك اللي عيطوك هنا ياك غادي ما تكون هي هادي راه صاحبي فين كتولي تحفظ هادشي راه صافي تي دي اكس غنحاول نعوضها هي اش هي جوج فوا تي دي او فوا ان بلس او كاري مزيان دونك هي جوج سينوس اكس غنحاول نعوضها هي اش هي جوج او فوا ان بلس او كاري على واحد مزيان الوغ زيرو ان ايكال اش دونك نحاول نحل المقام هنا غتولي هي اش لي هي جوج فوا جوج او كاري بلس جوج او على ان بلس او كاري فوا تي دي او
جوج فوا ان بلوس او au كاري على واحد. دونك غتمشي هادي مع هادي وتبقى لنا. دونك لاحظ معايا راه داكشي ولا ساهل دابا. شوف كتبان لي انا شنو غيكون. شنو غادي يكون؟ 0 1 شنو هي اش؟ 0 هي جوج على جوج فوا جوج او كاري بلوس جوج او. اغلبيه واقيلا بانت لي اش نديرو هنا ياك. الوغ شوف 0 غنحاول نعمل بهاد جوج هادي تمشي وتبقى لنا واحد ياك. نحاول نربط او كاري بلوس واحد فواتي او. واش هادي ماشي هي هادي؟ لاحظ معايا لاحظ هادي ماشي هي هادي غتمشى بالقواعد ما عندك ما يتلف. انا يلا حليت هاد التمرين ليكزام وبديت نخدم بالقواعد. يعني ما خدمتش وعاد الفيديو ياك. ما خدمتش وعاد الفيديو. ليش حليت ليكزام قال لي بالي هذا تحط في الامتحان خدمته نيشان. يعني القواعد الكل اهم من حاجه. كل عاد كيبان لك باش تدرب على دوك القواعد خاصك تابليكو في التمارين. ما كاين سي. دونك هادي ديجا عرفناها ياك. عرفناها. غنقول لي اش ما نخرجهاش. غنقول لي دابخي لا كيسيون بريسيدون. اصلا عارف كي جاوبتي عليها. هذا اش كيساوي 0 1 بلس او كاري بلس او بلس 1 دي او ايكال اش. شحال يساوي ليا الدراري؟ يساوي لي هو 4 على 3 جوج ارك طونجونت ديال جوج او بلس 1 على راسي 3. هتقول لي باش جبتيها؟ يا باش جبتها. لحظة معايا باش جبتها هادي. دير هادي بلاصتها او كاري او. دونك هادي الاختلاف ديالها بين هنا وهنا بين هنا غير او صافي. دونك بلاصة ديك اكس كنعوضها ب او صافي. دونك هي خرجتها. دونك الدراري الانتيغرال هذا فراه هذا نيت. بلاتي مازال. شنو كيبقى دابا؟ لاحظ معايا اللي باقي راه طويل باقي دابا. واش حنا عطانا؟ شوف عطانا في اللوحة عطانا اش؟ عطانا الانتيغرال باكس. دونك خاص بريميتيف خاص يكون فيه الريحة ديال اكس. دونك بريميتيف خاص يكون فيه اكس ياك. البريميتيف خاص يكون فيه اكس ياك مزيان. البريميتيف خاص يكون فيه اكس. الوغ شوف هنا ما كاينش. هنا ما خرجناش لهم الاكس. خرج لهم دلالة او. الوغ خاصنا نديروها باش بدلالة اكس. الوغ باش نديرها باكس انا كتجي هاد اللعيبة هادي اللي عطاونا هنا. هادي خاصنا نديرها ليهم. خاصنا نرجعوها ليهم. دونك فيما تلاقى او ايكال طونجونت اكس على جوج ياك مزيان. دونك انتيغرال ديالنا لي هنا هو 0 0 1 على. دونك خرج لينا هو 4 على 3 ارك طونجونت ديال جوج او بلس 1 على راسي 3 مزيان. دونك هاد او نعوضها طونجونت اكس على جوج مزيان. دونك 4 على 3 ارك طونجونت جوج طونجونت اكس على جوج بلس 1 على راسين 3 مزيان. دونك دابا كيفاش ندير ليها؟ كيفاش تقدر تخليها بحال هكا صحيحة بحال هكا صحيحة. دونك بحال هكا راه صحيحة هي هاديك بحال هكا هي هاديك مزيان. دونك شحال كيساوي هذا كامل؟ دونك هذا هو 0 بي سور 2 على. دونك دابا حنا نرجع لهم ديك الاكس ديالهم كيما هي. دونك 0 على اش فوا تي دو اكس على 1 جوج بلس سينوس اكس. دونك هذا هو
كان هذا هو الحل ديال هاد التمرين هذا. دونك مختارش عليه، شوف مختارش عليه مختارش عليه ورقة مختارش على هاد التمرين هذا. واش لاحظوا معايا غير قواعد الذكاء. شوف شحال من نقطة، دونك دو بوان على ان، دو بوان على ان بوان، دونك 3 بوان من ليكزامان، 3 بوان. واش ديجا شرحنا هذا تا هو شرحناه. دونك بالنسبة لأنتي غا جينيراليزي راه مكاينش ليكزامان، دونك ما درتوش، دونك درت معاكم هذا. دونك هذا الفيديو هنا، الى فيديو اخر ان شاء الله.